السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير وصحتكم لاباس. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي، قناة لمسة وتدابير. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله وعلى بركة الله. كما كان ظاهر لكم في الفيديو، في أول فيديو حضرت معاكم واحدة طونة، درت محمر ودرت ب la sauce tomate. واش درت في الشرائح هذه تاع الطونة؟ درت زوج وصفات في وصفة واحدة. درت la marinade. La marinade واش درت في البايركس تاعي؟ درت الكركم، درت الثوم râpé، درت قولوا لي عليها الزنجبيل، درت الكمون، درت ثوم râpé، درت la moutarde، درت الخل، درت الزيت، وراني نماريني في الشرائح تاعي تاع الطونه ونغطيها بال papier aluminium ونخليها ترتاح. شوفوا كيفاش راني نماريني فيها باش تدخل هذيك la marinade، نخليها تريح ونروح نلتها بالوصفه الثانية. ندير الزيت في المقله ونحط الطونه تاعي مقطعه مكعبات. شوفوا كيفاش راني مقطعته مكعبات. نديرو فوق النار، نحمرو شوية بشوية ملح باش ما يجينيش صامط، نحمرو بشوية ملح كما راكم تشوفوا، نحمرو مليح، نحمرو نزيد نديرلو الملح، نقلبو على الجهة الاخرى ومن بعد نديرلو شوية ملح باه ما يجينيش صامط. ندير شوية ونحمرو، لازم يولي لونو marron، نحمرو مليح باش يعطي بنه في la sauce. كي تحطيه كي ترديه في la sauce يعطيك بنه، ما يجيش صامط. L'essentiel كيما راكم تشوفوا نقليه نحمرو مليح ومن بعد نحي نصفي هذاك des morceaux هذيك، نصفيهم في طبسي في الصحن، نصفيهم ونخلي العصاره تاع الطونه نتاعي هذيك الزيت هذيك نخليها هي اللي ندير عليها la sauce tomate باش البنه تبقى غير فين تقطر. كيما راكم تشوفوا ندير دوكا ثوم râpé، درت سنينات تاع ثوم râpé. نخلي لكم باذن الله تعالى واش درت كامل في صندوق الوصف. اللي ما يعرفش صندوق الوصف يكليكي على عنوان الفيديو يخرج لك صندوق الوصف. درت طماطم، درت ثوم râpé، درت طماطم زوج حبات râpé في الرقيق، درت مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره. وندير دوك التوابل تاوعي. واش ندير؟ ندير وريقه الرند، ندير عرف نتاع عريش نتاع الزعيتره، ندير عود تاع القرفه، ندير الكبابه والهيل، ثلاث حبات كبابه وزوج حبات الهيل، ما تكثروش حاجات كي تزيد على حدها تنقلب لضدها. ندير دركا الكركم، الكمون، العكري، الزنجبيل، الفلفل الاسود، ينساه كل ما نوصيه ينسى ما يجيبوليش. نكمل نحط الاخرين تاوعي كما قلت لكم، درت زوج حبات الهيل وثلاث حبات كبابه ما زدتش فوقهم. ومن بعد نزيد ندير، شوفوا كيفاش راني نقلي مليح، نحط هذا المقله نحطها فوق الفرن، نخلي كلش يتقلى ومن بعد نمرق بالماء كما راكم تشوفوا. خلط مليح، ندخل المكونات مع بعض ونحط فوق النار. شوفوا انا نقلي فيها ومن بعد ندير لها شوية ماء. لازم تقليو الثوم، la sauce لازم تتقلى باش تعطيك بنه، حاجة كي تتقلى تمد البنه. ونزيد نمرق بالماء نتاعي كما راكم تشوفوا بالماء، ومن بعد كي تبدا تغلي شوية تشرب شوية برك، ندير les morceaux تاوعي تاع الطونه اللي حمرتهم في الزيت. شوفوا دوكا هاي ماهيش معمره مرقه كما شفتو قبيل، شفتو غير قسمه تدخل في الاخر تجمر غير شوي. ندير لها رويص تاع فلفل حار من الفوق يعطيها واحد الريحة واحد البنه هايلة. نديرها فوق كيما راكم تشوفوا ونغلق عليها ونخليها تجمر تكتك شوية تجمر ونولي ليكم. دركا واش ندير لها في الاخير كامل مع الاخر باه ندير لها مغرف تاع اكل تاع خل ابيض ولا احمر اللي عندكم، ندير لها ونطفي عليها الفرن. شوفوا دركا راهي واجدة. نروح دركا. نحضر معاكم الوصفة الثانية، واللي هي اللي درتها في الاول، درت لها la marinade، واللي هي شرائح الطونة نحمرهم معاكم باش من بعد نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. ونقول لكم يلي داخل قناتي لا تنسونا باللايك والاشتراك، اضغطوا على زر الاشتراك مرتين باش توصلكم اشعارات فيديوهاتي ويوصلكم جديدنا. كما راكم تشوفوا ما تنساوش comment يكون محفز حبيباتي، هو اللي يزيد يشجعني. ونقول لكم يا عمري يا عمري عليا انا مرا ونص، جا ولا اروع. شوفوا مانيش نشكر في روحي والله، غير جا بنين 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 ما نحكي لكمش، تاكلوا صوابعكم موراه. راكم معروضين كامل عندي. كما راكم تشوفوا راني نحمر فيه، ما درتش الزيت حتى عومته، لا غير شوية زيت قسمه ما يتحمر من الجهة التحتانيه، ونعاود نقلبه على الجهة الاخرى، نزيد نحمره على الجهة الثانية، ومن بعد ان شاء الله نعاودو نتلاقاو في صحن التقديم وتشوفوا صاحبة قناة لمسة وتدابير واش حضرت. والوصفة زوج وصفات، مش وصفة، زوج وصفات في فيديو واحد، راهي تفيدكم وما هوش طويل، لا راه فيه غير 7 دقائق و30 ثانية، هذا ما فيش بزاف، ما تجريوش الفيديو. ربي يجازيكم بالخير. شوفوا كيفاش جاني، جات la sauce تاعو، شفتوا كيفاش جات مجمرة، جا واحد الحلاوة واحد العسل واحد البنة ما نحكي لكمش، جاي يهبل يهبل. درت له بريج تاع قارص، وهذو الشرائح تقول شي les steaks تشوفوهم هكا، درت لهم بريج تاع قارص. هذه ال salade variée، درت طماطم، درت سلطة تاع ورق، درت فلفل حلو، درت خيار، درت جزر، درت البصل، ودرت الطماطم درتها في الوسط، حبات زيتون، خير وبركة. وهذا ال jus تاع المعدنوس حضرته للزوج تاعي، وحنا درنا l'extrait تاع القارص لينا، القارص يمشي مع الحوت. واش نقولكم في اخر المطاف، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.